هيدي اسمها وصفة الأحلام يا جماعة. فروج كامل بروستد، مقرمش من برا، مستوي من جوا، لا لا كتير طيب وبأقل المكونات كمان. بنشيل سلسلة الظهر من الفروج ليصير أسهل علينا إنه يستوي بسرعة بالقلي. نعمل شقوق بالشوكة أو السكينة لأنه بدنا التتبيلة تتغلغل بقلب الفروج من جوا، اللي هي عبارة عن حليب، خل، شوية بهارات وصوص حار اختياري. ننقع الفروج أقل شي ساعة بالبراد، بس تسمعوا مني حطوه ليلة كاملة وشوفوا النتيجة كيف حتفرق معكم. الخلطة التانية بدنا طحين، نفس البهارات اللي نقعنا فيهم الفروج بتصير جاهزة. بدنا مي كتير باردة فأنا حطيت فيها تلج. هلأ بنبلش بالخطوات المهمة. بننزل الفروج بالطحين والبهارات، وبعدين بننزله بالمي الباردة 10 ثواني بالضبط، وأخيرا بنغلفه بالبهارات والطحين منيح، بصير جاهز للقلي. نقلي الفروج بزيت حامي غزير على نار وسط مدة نص ساعة، وكل 5 دقايق بنقلبه على جهة، وهيك رح يستوي 100%. مستوي ومقرمش وطعمته ولا أطيب من هيك.